عملت ترند الشيبسي من الفسيخ، وعملت سمكة القرش في البيت، وعملت الرز المعمر والحمام المحشي في اللانش بوكس، وده غير إنها عملت سمكة اسمها خرمان. حكاية أغرب أكلات الشيف سمكة، يا ترى ليه سمت نفسها كده؟ وإيه حكاية أكلاتها الغريبة؟ وإزاي عملت ترند الشيبسي من الفسيخ؟ وإزاي عملت أكلة سمكة القرش؟ مفاجآت عن اختراع جديد عملته اسمه خرمان، كواليس كتير هنعرفها في الفيديو ده. مطبخها متر في متر، بس مفيش أكلة ما بتعملهاش، بالعكس كل أكلة بتعملها تحير عن الأكلة اللي قبلها، وأسامي وجبات الفسفور اللي بتعملها يمكن أول مرة نسمع عنها. حكاية أغرب أكلات الشيف سمكة واللي قلبت السوشيال ميديا بأكلاتها العجيبة اللي معظمها أسامي أسماك يمكن أول مرة نسمع عنها أو نشوفها بتتعمل. يا ترى عبارة عن إيه؟ ظهرت الشيف سمكة واللي اسمها أسماء، وهي كل يوم بشكل مختلف عن اليوم اللي قبله، وبتقدم محتوى مختلف تماماً عن أي شيف على ساحة السوشيال ميديا. مسمية نفسها على البيج بتاعتها على التيك توك باسم سمكة مخطوفة، وده لأن غالبية أكلها عبارة عن فوسفور في فوسفور وأسماك أشكال وألوان. الشيف سمكة قلبت الدنيا عليها أول ما طلعت بسمكة اسمها سمكة قرش، وعملتها بنفس طريقة السمك وقالتها وعملت سلايز وقدمتها مع رز صيادية، والمتابعين قعدوا ينتقدوها ويقولوا إن السمكة دي ما ينفعش أكلها، وهي طلعت وردت إن السمكة بتتعمل عادي وبتتاكل ومفيش أي ضرر منها. ومش بس كده، دي ظهرت وهي بتعمل سمكة اسمها خرمان، وده شبه سمكة المنشار وطويلة، وناس كتير بتقول إن طعمها شبه الجمبري، وناس كتير بتجيبها ومتابعينها تابعوا طريقة العمل خطوة بخطوة، وفي فريق كبير مش عارف النوع ده من الأسماك إنها في مصر. الشيف سمكة من السويس وبنت بلد وبتعشق أكلات الأسماك، وأكتر حاجة الشيف سمكة من السويس وبنت بلد وبتعشق أكلات الأسماك أكتر حاجة، وقدرت تحقق نجاح كبير في وقت قصير، ومتابعينها من كل حتة في مصر والوطن العربي، وبتطلع لايفات على تيك توك، وغالبية الداعمين من الخليج وبينزلوا عليها بهدايا ورزم فلوس وأسود، وبتدخل أي جولة بتخرج منها كسبانة وبتكتسحهم كلهم بالداعمين. ومش هتصدق عملت ترند الشيبسي زي لعيالها علشان بتحب الأسماك، فعملت الترند عبارة عن سمك برضه، جابت سلايس فسيخ وطحينة وعليها شيبسي بدل الهوت دوج، واللي تشيكن عملته بطريقتها. وأما بقى اللانش بوكس اللي بتعمله لعيالها فبيبقى عبارة عن بواقي الغدا، وبتبعت عيالها للمدرسة برز معمر وحمام محشي، وفي مرة ودت عيالها بحواوشي، ولما جابت بطة وما عجبهاش تنظيفها طلعت الريش بالملقاط وطبختها وعملت عليها أحلى محشي، وده غير الحمام الكداب اللي عملته من ورك الفراخ بفريك وممكن يتعمل بالرز، وعملت محشي الطماطم واللي ما أخدش منها وقت خالص. وطبعا يمكن كلمة أول مرة نسمع عن النوع ده من المحشي، بس هي عملته وقالت عنه حلو قوي. ولما سألوها ازاي مطبخك صغير وبتعملي كل الأكلات بالكميات دي، ردت عليهم بإنها مهتمة جدا بيه، وإن المطبخ صغير بس يحير، وقالت كمان إن أمنية حياتها إنها تغيره أول ما ربنا يفرجها وتكبره لأنها هتعمله استوديو. واللي ما تعرفوش عن سمكة فهي شيف وعايشة في السويس، وبتعمل كل أكلاتها فوسفور في فوسفور، وباباها عايش في اسكندرية وعامل مزرعة لهناك وزرع فيها بطيخ الصيف، وبيحب الأكلات الفريش وهي اتعلمت منه. يا ترى جربت أكلة سمكة القرش قبل كده ولا لأ؟ وهل فعلا الأكلة دي مش حرام أو فيها ضرر للي بياكلها؟ ويا ترى أول مرة سمعت عن الأكلة دي ولا لأ؟ شاركونا في التعليقات.